السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دركا عندنا هاد la machine تاع دور راهي مبلوكية، voilà ما راهيش تدور، مبلوكية كيما راكم تشوفوا. هذا ال blocage bon نشوفوا هنا الى كان الخيط، des fois دير هنا الخيط يدخل، الا ما كانش الخيط لهنايا راه كاين بلاصة تروحوا لها وتشوفوا. Des fois la machine هادو الكحل يبلوكيو بزاف مع ديك البلاصة. تبعوني باش تعرفوا ال blocage نتاع هاد les machines كيفاش هي. راني داير plusieurs vidéos ومازال نزيد لكم باش تفهموا مليح. دركا عندنا هادو هنايا، هادو هنا كاين واحد في هادو راه مبلوكي la machine. حنا غادي نشوفوا هذا اللي راكم تشوفوه. هادي انا نحل هنا، نحل هاد ال vis هنايا. هذا كان هنا بالتورنوفيس وهذا c'est un boulon تحلوه بال 14. نحل هنا ونرخف شوية ومن بعد نزير ونشوف la machine نتاعي مازال مبلوكيه. دركا عندي هذا الثاني غادي نحله هنا بال 11. هذا بال 11 غادي نحلوه هنا هكذا كما راكم تشوفوا. راني حليت هذا ال boulon هذا ونرخف هنا بال tournevis. Voilà راني رخفت. Donc نقعد حاكم هنا بالتورنوفيس ونزير هاد le boulon. Voilà راني زيرت. Donc هنا نشوف la machine نتاعي. Voilà نزيد نرخف شوية. Voilà عاود نزير هنا، نحكم هذا toujours، هذا نحكم باش ما يزيرليش على هادو ونزير هذا. حاجة سهلة نجمو ديروها في ديوركم. Voilà la machine ولات تخدم. Voilà هذا هنايا des fois كيما راكم تشوفوا، هذا des fois يكون هذا مرخوف، هذا غادي يزير والماشينه نتاعكم تبلوكي. Toujours كي تبلوكي لكم la machine تجيو لهنا تفيريفيو هادو. قلنا هنا هذا تحلوه بال 14، راهي حاجة سهلة. تفيريفيو حوايجكم في ديوركم وتسقموا حوايجكم وما ديروش ال jeu بزاف هنايا. الا كان ديروا ال jeu بزاف غادي ما توليش تخدم لكم la machine ودير un bruit ويصدعكم. لازم ديروه juste هكذا وديروا الزيت هنايا وهنايا وتخدموا. ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.